تركض. والعمل مالتي راد جني دايح. وهسه انت قاعد تحضره؟ انا قاعد جاي احضر له قعدة حتى من يجي يشتغل مرتاح، ولا تخافين اشعر راح يقلب الدنيا. هاي جبت لك ولد مشتت اللي هنا. شيخنا انا اشعل مو الولد، هذا الولد مؤدب كلش.